الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. هذه الآيات مواعظ عظيمة من الله تبارك وتعالى في ختام هذه السورة، سورة الحشر. أولا بدأ الله تبارك وتعالى هذا الفاصل من هذا المواعظ في آخر السورة بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم قال جل وعلا: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. يخبر سبحانه وتعالى بأن هذا القرآن بهذه الأوامر وهذه النواهي وهذه المواعظ وهذا الوعد وهذا الوعيد، فالقرآن فيه هذه الموعظة وهذا الوعد وهذا الوعيد. وعد الله تبارك وتعالى بالفوز والجنة والمغفرة والرضوان، وهذا يعني الأمر العظيم، الفوز العظيم لمن سار على طريقه واتبع صراطه المستقيم. وكذلك بالوعيد الشديد، بالعقوبة الشديدة في الدنيا والآخرة، بالنار التي يتوعد الله تبارك وتعالى بها ويحذر منها عباده كما قالت. وهذه النار يصفها الله تبارك وتعالى بهذه الأوصاف العظيمة، يقول: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فهذه النار التي يتهدد الله تبارك وتعالى ويتوعد بها من كفر به، ومثل قوله تبارك وتعالى: إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ويقول لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون. هذا يخوف الله تبارك وتعالى به العباد عندما يصور لهم النار التي يتوعدهم بها بهذا. فهذا القرآن النازل بهذا الوعيد الشديد لمن خالف أمر الله تبارك وتعالى، وبالوعد العظيم لمن سار على طريقه. هذا القرآن لو نزل على هذا النحو وخوطب به الجبال الصم تتصدع من خشية الله تبارك وتعالى، إذا هددها الله تبارك وتعالى بهذا التهديد وتوعدها بهذا الوعيد وأخبرها بأنه يجب عليها أن تفعل كذا وإلا كان كذا،
لكانت هذه الجبال مع صلادتها وصلابتها كانت تتقطع ويعني تنهد من هذا. وهذا من العجب. فالإنسان يعني الذي أعطاه الله تبارك وتعالى القلب، العقل، السمع، البصر، وخاطبه الله تبارك وتعالى بهذا بما يعقل، وبين له وهدده هذا التهديد وتوعده ووعد أهل الإحسان بما وعد به. لكن كثير من الناس قد أعطى ظهره لذلك وانصرف عن أمر الله تبارك وتعالى، ولم يأخذ يعني هذا الخطاب محمل الجد، ما أخذه على محمل الجد ولا علم أنه صدق وكذبه وتركه، فأمر عظيم. فالله يقول هذا القرآن لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، خاشع ذليل، متصدعا تصدع التشقق، يعني أنه تنشق صخوره من خشية الله، من خوف الله تبارك وتعالى. فانظر هذا الجماد يعقل أكبر وأعظم من عقل الإنسان. ولا شك أن الله تبارك وتعالى قد جعل الجمادات إدراكات، فالجماد يدرك. وقد جاء في هذا يعني النصوص الكثيرة كقول الله تبارك وتعالى ألم ترى أن الله يسجد له ما في السماوات وما في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. وقال تبارك وتعالى وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. كان الحصى يسبح في يد النبي صلوات الله وسلامه عليه. النبي مر على أحد قال هذا أحد جبل يحبنا ونحبه، نسب الحب إليه. ولما ركب النبي عليه الصلاة والسلام عليه صعد عليه كان هو وأبو بكر وعمر وعثمان فرجف الجبل بهم، فقال النبي ضربه برجله وقال اثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. وكان النبي يخطب إلى جذع صلوات الله وسلامه عليه، ثم لما تركه وتحول عن هذا الجذع إلى منبره حن الجذع وكاد ينشق وأخرج صوت هائل كصوت الفصيل عندما يبكي على أمه، حتى إن النبي نزل من خطبته وأخذه وضمه صلوات الله وسلامه عليه وظل يهدهده إلى أن سكن. فهذه الجمادات لها إدراكات، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، تحدث الأرض أخبارها يوم القيامة بأن ربك أوحى لها. يقول النبي يقول كل بقعة في الأرض صنع علي كذا وكذا يوم كذا وكذا، فتعرف الوقت والتاريخ والعامل الذي عمل عليها. فهذا الإنسان الذي عمل عليه هذا الخير والشر تشهد له. ويقول النبي في المؤذن إن المؤذن إذا أذن فإنه يشهد له كل شاخص يوم القيامة، كل شيء شاخص يعني الشخوص اللي هو البروز على الأرض كشجرة بارزة على الأرض أو صخرة بارزة، هذه تشهد له يوم القيامة أنها تقول سمعت هذا فلان ابن فلان هذا يؤذن هذا الأذان وقد وصل صوته إلى هذا المكان. فهذه لها إدراكات، كل الجمادات هذه لها إدراكات. فيخبر سبحانه وتعالى أنه لو خاطب هذا الجماد خاطب الجبل الأصم الصلب الصلد، خاطبه بهذا الخطاب، يعني كان هذا الخطاب موجه إليه، وهذا التهديد والوعيد والوعظ الموجود في القرآن موجه إلى هذا الجبل، كان اندك، كان على طول خشع. ومعنى خشع خضع لله تبارك وتعالى وذل وتشققت صخوره. لكن الإنسان الكافر مجرم يسمع كلام الله تبارك وتعالى ويستجيب هذا، ولكنه لا يستجيب أبدا. قلبه أكثر يعني صلابة من الصخر، كما قال تبارك وتعالى ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله. الحجر يهبط من علو إلى سفل خوفا من الله تبارك وتعالى. لكن الكافر غير هذا. الكافر على غير هذا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
ثم قال جل وعلا: وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال كهذا المثل الذي يضربه الله تبارك وتعالى، وأن الإنسان الكافر في غلظه وشدته يعني أشد يعني قسوة من قلب الجبل. الجبل ألين من هذا، ولو أن الكلام وجه إليه، هذا الكلام موجه إليه والقرآن هذا موجه إليه، لكان حاله غير هذا الحال. فانظر الفارق الهائل بين الكافر وبين الصخور. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لعل الإنسان إذا ضرب له هذا المثل الذي يضربه الله تبارك وتعالى يتفكر في الأمر ويقول: كيف لا أتعظ وكيف لا أخاف، والله تبارك وتعالى يتوعدني ويتهددني هذا التهديد إن خالفت أمره وعصيته. كيف ما أتفكر في هذا؟ والحال أن كل ذي عقل وذي فكر لابد أن يعلم أن يعني إذا هدده الله تبارك وتعالى أن يخاف. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. هذا كلام الله لرسوله، هذا الرسول نفسه: قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. فالذي عصى الله تبارك وتعالى وخرج عن أمره تحت الوعيد هذا الشديد، فلعله يخبر الله تبارك وتعالى بأنه يضرب هذه الأمثال. قال: وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ثم جاءت هذه الآيات الأخيرة، الثلاث آيات الأخيرة، جمع الله تبارك وتعالى فيها بيان بعض صفاته، تعريفا منه سبحانه وتعالى، تعريف العباد بصفاته سبحانه وتعالى، وأنه بهذه الصفات أهل لأن يتقوه وأن يعظموه وأن يخافوه وأن يجلوه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: هو الله الذي يخاطب بهذا والذي أنزل هذا القرآن على عبده ورسوله محمد صلوات الله والسلام عليه. هو الله، الاسم الأعظم هذا، الله الإله الذي لا إله إلا هو. فالله سبحانه وتعالى هو الإله الذي لا إله إلا هو، لا إله معه قط، وكل من ادعيت له الألوهية باطل، إما إذا ادعاها لنفسه فكذاب، وإذا ادعاها له من يدعيها كذاب، كذب في هذا وافترى. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذب الذين قالوا لله ولد، لأنه لو كان له ولد لكان إلها، لكان إله مع الله، لأن الولد صنو أبيه، من شابه أباه فما ظلم، فكيف يكون له ولد ولا يكون مثله؟ إذن يكون مثله، يكون للند له. كما هي مقالة النصارى عليهم لعنة الله، فإنهم يقولون إن عيسى إله من إله وابنه البكر، وهو هو ذاته فعله فعله، يخلق ويرزق ويحيي ويميت، وكل الصفات يعني كل صفات الأب هي في الابن، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. وكذلك كل من نسب الولد إلى الله تبارك وتعالى فإنهم يقولون بأن يعني صفاته صفاته أو له هذه الصفات، إلا العرب المشركين فإنهم قالوا إن الملائكة بنات اختارهم الله وهم بناته، لكنه ليست لهم كل صفاته، لهم بعض صفاته. قالوا: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك إلا شريكا تملكه وما ملك. هو أنت تملكه، لكن هو لا يملك الملك مع الله تبارك وتعالى. فكل هذا كذب. هؤلاء الذين افتروا ما قالوا في عيسى اليهود، في عزير المشرك العرب، في مقالتهم في الملائكة الأمم الوثنية، فيما قالوه في من عظموهم من البشر، فإن النصرانية إنما هي مضاهاة لما يعني قاله يعني بعض الوثنيين في هذا، كما قال تبارك وتعالى: يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يؤفكون. فقضية التثليث وأن الله ثلاثة إنما اخترعها النصارى وأخذوها من بعض الأمم الوثنية في الهند، أخذوا قضية التثليث منهم وهم أطلقوها على عيسى عليه السلام، فقالوا عيسى ثالث ثلاثة، الله الأب والابن وما سموه بروح القدس كلهم إله واحد، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. فها كل من ادعى الإلهية
أن هناك إله مع الله، إله يؤله ويعبد مع الله تبارك وتعالى، كذب، افترى. هذا كلام قالوه بألسنتهم لا دليل عندهم ولا سلطان عليهم به. وكذلك كل من جعل مع الله إله آخر وإن لم يعطيه كل صفات الرب سبحانه وتعالى، وإنما أعطاه بعض حقوقه فألهه لهذا، كمن عبدوا الأصنام والأشجار والأحجار وكذا وكذا، رأوا أن هذا لهم خير، أن هذا فيه خير، في هذه أتاهم خير من هذا، وأنهم لا بد أن يهلأوا هذا ويشكروا هذه المخلوقات على هذا النحو، وجعلوها معبودات لهم لأنهم يرون أنها تأتيهم بالخير. والحال أن هذه وإن كان في بعض هذه الأشياء خير، الله خلق فيها الخير، لكن ينبغي أن يشكر من خلقها ومن أقامها، كما قال تبارك وتعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. هذه من آياته. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فالشمس فيها نفع عظيم، توقف حياة الناس في هذه الأرض على حرارتها وضوئها والخير العميم الذي يأتي إلى الأرض منها. وكذلك القمر فيه خير عظيم، فجماله ودورانه حول الأرض ومعرفة الشهور يعني السنين به، وما علمنا بعد ذلك من أنه هو السبب في حركات المد والجزر، فهذا له منافع عظيمة جدا. لكن ينبغي أن يشكر من خلقه ولا يشكر هو، يعني لا يكون الشكر والسجود والألوهية له لهذا المخلوق، وإنما يشكر من خلق هذا. وهذا نفس يعني فلسفة وحكمة ضالة طبعا. من يعبد البقرة أو يعبد الشجرة أو يعبد النهر، فالأنهار والأبقار والأشجار عبدت من أنها مصدر خير. فالبقرة يقولون إنها تعطيك يعني حليبها ولبنها عمرك، والأم أمك هي أفضل من الأم. قالوا هي أفضل من الأم لأن الأم إنما تطعمك بلبانها سنة أو سنتين، أما هذه فطيلة الحياة فإذا لها. لكن ينبغي الذي يؤله ليس البقرة، وإنما يؤله ويعبد من خلقها سبحانه وتعالى ومن سواها ومن جعلها يعني نعمة لك. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحملوا أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. هذا الذي خلقها وجعل فيها ما جعل فيها من هذه الخيرات إنما هو الله سبحانه وتعالى، فيشكر الرب سبحانه وتعالى. وكذلك الشجرة المثمرة والنهر المضطرد، النهر الذي يجري، لا يعبد النهر. فمن راح يعبد النهر ويسجد له ويعبد الشجرة المثمرة ويسجد لها، هذه ليست إله، وإنما الإله من خلقها سبحانه وتعالى وسواها. أضل من هؤلاء من يعبد من لا نفع فيه البتة ولا ضر فيه كالصنم. فالذي يعبد الصنم ليس فيه نفع قط ولا فيه منه مضرة أصلا، لا يستطيع أن يضر ولا ينفع، فهذا أضل. هذا أشر من ضلال من يعبد البقرة ومن يعبد الشمس ومن يعبد القمر. فعلى الأقل هذا بيعبد شيء يعني يظن فيه نفع جاله، لكن طبعا هو ضال كافر لأنه لم يعبد الله الذي خلقه. أما من يعبد من لا نفع فيه أصلا ولا ضرر فيه، كما قال إبراهيم لأبيه: يا أبتي لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. كيش تلون تعبد شيء لا سمع له لا بصر له ولا صنم ولا يغني عنك شيئا؟ فهذه هل يقول لهم: هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ يعني هذه الأصنام التي تعبدونها إيش فيها؟ تسمعكم، تنفعكم، تضركم؟ قالوا لا، ما في بيد. قالوا: بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. فهذه حجتهم، أنهم وجدوا آباءهم على طريقة وعلى ملة وعلى دين وتراث معين، فنحن نسير خلفهم. طيب هذول الآباء إذا كان الآباء هذول يعني لا يفقهون ولا يفهمون ولا عقل لهم ولا دين،
كيف يسير الإنسان على ما سر عليه الآباء هكذا، والآباء عاشوا بهذا العمى وبهذا ما في عقل. أو لو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون، لكن الكافر لا يستجيب لها. فهذه لا إله إلا هو الله، هو الإله الحق، هو الإله الحق لأنه خالق هذا الخلق ورب العالمين سبحانه وتعالى، هو الذي خلق كل هذا، ما نراه وما لا نراه الله هو الذي خلقه. فكل الذي نبصره يقع بصرنا عليه في السماوات، في الأرض، يمين شمال، البحر البر، الشجر النبات الطير، كل هذا خلقه، هذا خلقه سبحانه وتعالى، وهو كذلك المتوكل به. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. فالذي خلق هذا وخلقنا نحن هو الذي يستحق أن يعبد، هو الذي يستحق أن يعبد لأنه خالق الخلق، كل النعم منه، ثم له أمر وله نهي وله جنة وله نار وله صراط يجب قال اسلكوا هذا، وإلا من سلك هذا ذهب إلى الجنة، ومن سلك طريق آخر ذهب إلى النار. فهذا الذي يعبد، هذا الذي يجب أن يعبد بالفعل، يعبد بكل معاني العبادة، بالذل، بالخضوع، بالمحبة، فيحب لإنعامه وإفضاله، وكذلك بالذل والخضوع والخوف لعقوبته لأنه يملك العقوبة، يملك ضرك، وكذلك يعبد بالرجاء لأن كل الخير بيده سبحانه وتعالى. فهو الإله الذي لا إله إلا هو، يعني الذي يجب أن يؤله هو الله وحده رب السماوات والأرض. أما غيره كل من يدعى له الألوهية لغيره باطل. كيف يدي؟ ثم هؤلاء الذين عبدوا يعني كذلك آلهة ظنهم محبوبين عند الله تبارك وتعالى، لكن أخذوا حق الله وأعطوهم إياه، كمن عبد يعني الأنبياء أو الرسل، والذين عبدوا الملائكة من المشرك العرب، والذين عبدوا بعض البشر على أنهم محبوبون عند الله تبارك وتعالى. طيب إذا كان هذا محبوب عند الله، الله ما أمرك أن تعبده، الله جعل العبادة له. فإذا كان الرسول محبوبا وجيها عند الله تبارك وتعالى وله المنزلة وله المكان، لكن الله لا يقيمه ليكون شريك له، كما قال تبارك وتعالى: ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. لا يمكن الله تبارك وتعالى ينعم على عبد بالنبوة والرسالة ثم يأتي هذا العبد ويقول لهم اعبدوني من دون الله. لا، يصبح هذا لا يمكن. كل من قال للناس اعبدوني مع الله تبارك وتعالى أكبر مجرم، هذا طاغوت مجرم. ولا يمكن أن يكون الرسول هكذا، أن يقول للناس خذوني إله، اجعلوني إله مع الله تبارك وتعالى، يعني له لي اسجدوا لي وعظموني كما تعظم الرب وافعلوا هذا. لا، يستحيل هذا. قال جل وعلا: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أرباب. كذلك الله تبارك وتعالى من عنده لا يأمر أحد أن يعبد غيره. قال: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا، أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟ يستحيل. فالله لا يرضى أن يعبد إلا هو، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، بس. فلا يعبد إلا الله تبارك وتعالى. فكل من أعطى هذه العبادة من الذل أو الخضوع أو القربات التي جعلها الله تبارك وتعالى من فروع هذه العبادة، كالذبح، النذر، الخوف، التعظيم، القيام في الصلاة، السجود، الركوع، من أخذ جزئية من هذه، فرعية من هذا، وأعطاها لغير الله تبارك وتعالى، مشرك. إذا كان هذا الغير طلبها لنفسه يكون كافر طاغوت، وإذا كانت أعطيت له وهو لم يرضى سيتبرأ من عابده، يقول أنا ما ديت. يوم القيامة يتبرأ منه، يقول أبدا يا ربي ما ديت. الله يقول للملائكة: أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دوني، بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. ويقول الله تبارك وتعالى لعيسى ابن مريم: أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي، إنك أنت علام الغيوب، ما قلت لهم إلا ما أمرتني به، أن اعبدوا الله ربي وربكم.
هذه مقالة عيسى: أن اعبدوا الله أيها الدين ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فالله لا يقبل شريكا، لا يقبل أن يكون هناك معه شريك في العبادة، واحد يعبد معه، لا يقبل الله تبارك وتعالى. الله سبحانه وتعالى هو الإله وحده، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. فالله يصف نفسه سبحانه وتعالى يقول: هو الله الذي لا إله إلا هو. لا معبود بحق في الوجود كله إلا هو، وكل من ادعيت له الألوهية غيره فباطل، وكل من عبد غيره وأله غيره اعطى غير هذه الألوهية فهذا مجرم. هذا مجرم لا بد أن يعاقبه الله تبارك وتعالى. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لو كان هذه التي تسمونه آلهة هي آلهة حقيقية تمنع نفسها، لأن الإله لا بد أن يكون خالقا رازقا، هذا إله تمكن. ولذلك قال جل وعلا: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لو كان في هذا الكون والوجود إله حقيقي مع الله إذن يفسد الكون لا بد. فإما أن يضارب ويقاتل الإله، ومن ينتصر هو الذي سيكون إله، فيفسد الخلق كما قال تبارك وتعالى: بل جئناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق. كان كل إله يذهب بخلقه في جهة ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. فالله تبارك وتعالى هو الواحد القهار، الواحد الذي لا إله إلا هو، الله الذي لا إله إلا هو، الذي قهر كل شيء وذل له كل شيء وخضع له كل شيء، ولا إله معه سبحانه وتعالى. لا يمكن أن يكون معه إله، ولا يرضى الله تبارك وتعالى أن يكون معه إله. فمن كذب وقال هذا إله مع الله لا بد أن يعاقبه الله تبارك وتعالى، وهذا أكبر عقوبة، لأن أكبر جريمة يمكن أن ترتكب في هذا الوجود أن يقال إن هذا إله مع الله، يعبد كما يعبد الله تبارك وتعالى، أو يعطى حق الله تبارك وتعالى في الألوهية وحده، لأن الله هو الإله وحده سبحانه وتعالى. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. وصف الله تبارك وتعالى نفسه أولا بأنه الإله الذي لا إله إلا هو، ثم أنه عالم الغيب والشهادة. الغيب بالنسبة للخلق والشهادة بالنسبة للخلق، فكل ما خلق الله تبارك وتعالى عندهم غيب وعندهم شهادة. الغيب ما غاب عنهم من الغيب الإضافي، خارج دائرة معرفة، خارج كل ما هو يخرج عن دائرة معرفة المخلوق هذا غيب، وكل ما يقع تحت دائرة معرفته هذه شهادة. كما بالنسبة إلينا ما نحسه، ما نراه، ما نسمعه، ما نعقله، هذا بالنسبة إلينا شهادة نعرفه. ما وراء هذا ما لا يقع تحت حسنا وبصرنا وسمعنا وما هو غائب عنا هذا غائب، هذا غيب بالنسبة إلينا. وكذلك سائر المخلوقات، كل مخلوق عنده غيب وشهادة. أما الله تبارك وتعالى فكل شيء عنده شهادة لا غيب عنده. الله لا يغيب عنه من هذا الملك ولا ذرة، ذرة صغيرة، حبة رمل صغيرة في أي مكان، فهذه بعلم الله تبارك وتعالى، علمها قبل أن يخلقها وهي في علمه لا تخرج عن علمه. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورق، يعني حال سقوطها وبعد سقوطها وقبل سقوطها إلا يعلمها. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سنعود إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.